وهو مريض في هذيك الحالة، تقولي كان مريض بزاف، شكون اللي كان قايم به؟ ما قدرتش نرفد ال portable نوريكم chambre تو. كي دخلت كي طلعت هكاك ندهشر مع ال barreautage وباه وصلت ال première. انا كي دخلت لقيت ماشي chambre، cour. لا حول ولا قوة الا بالله. قسما بالله نقلدها اليوم الدين، و déjà راني رافده cancer تاع 6 سنتيم، ما عندي علاه نزيد عليكم. الريحة ما نقولكش. من الاوساخ. ومبلعين عليا ال chambre. واش درتي انت كي شتي هكذاك؟ واش ندير؟ حليت الباب fenêtre، ما بغيتش نحل، عندنا porte-fenêtre كبيرة في ال chambre تاعها، ما بغيتش نحلها، خفت يكون عرقان. انا كي قالت لي ماما كراه مريض، بابا كراه مريض، ماما باش ما يزيدش عليه الحال. انا يعطيك الصحه، انا عم بالي كوفيد، parce que كان كوفيد بزاف. كي دخلت لقيته في وسط ال chambre ملوي، في وسط ال chambre، ماشي فوق المسند ولا فوق ال coussin، في وسط ال chambre كي الغريان، ni drap ni couverture. طحت عليه، بابا بابا. بصح والماكله نتاعو والدواء؟ والو، ما كانش ياكل. ها؟ ما كانش ياكل الدواء، حبسوه اصلا، ما يعطوش الدواء، هو يشربها وحده، وبابا مسكين ما بداش يعقل. شحال قعد هو بلا ماكله؟ الصحة. دوكا راني معاه في ال chambre، بويا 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 دار فيا غير هكا، ما قدرش ما با يطلع راسه، دار فيا غير هكا. ناديه، قلت له واه بويا وش بيك؟ كيما قلت احنا نقولوا، قلت له مالك؟ شبيك؟ لا. شبيك. شبيك شبيك. الحمد لله، الحمد لله. ايوا. حاولت انه نرفدو نجمعه. باش يعاون فيا ونجمعه، جمعته زدت عنكته مليح، بصح عم بالي كي نجمعو خلاص غادي يحكم روحو. انا جمعته وجيت نوخر ب installer روحي نجمع حداه حتى يعاود ترخ. لا حول ولا قوة كوفيد c'est pas comme ça، j'ai touché déjà avec virus كوفيد. ما يخليناش حتى ما نقدروش نجمعو. عاود قلت له بويا مالك شا كاين؟ قلت له صح بويا نوض نرفدك نديك للسبيطار، مع انه كنت دايرة العملية 3 jours. لا شوف والله العظيم نحلف عليها مرتين، هذه المرة الثانية راني نعظم ربي 3 مرات. سبحان الله. شي يقول لي؟ لا باغي نموت، باغي هكا نساله ثقيل، باغي يتحاسبوا. باغي يموت باغي يتحاسبوا. هكذا اللي باغي خليني نموت باغي يتحاسبوا. لا حول ولا قوة الا بالله. نهريت بالبكاء، عنكتو بابا ما تموتش ان شاء الله، خليني باهي يتحاسبوا. ما سقسيتيش اذا كان ياكل ما ياكلش؟ لا ماشي هو اللي سقسيته، قلت لها ايه شكيت بابا، قلت لك trop nerveuse و ضعيف لقيتيه ولا؟ لقيته لا اله الا الله، barbu هكاك. ضعيف. ضعيف بمعنى الكلمة. كوميدي. معناها مده طويلة ما كلاش. بصح ما نديتش انا المدة اللي قالوها لي، كي خرجت من عنده باه نجيب الطبيب ما نباليش ديك المدة اللي قالوها لي. وشنو هي المدة هذه؟ 28 يوم. كيفاش؟ 28 jours ماكله ما شرب sauf الحليب. 28 يوم لا اكل لا شرب. لا اكل لا شرب الا كاس الحليب، كاس الحليب فقط. ولادو عايشين معاه؟ لا ايه يعني نقول لك ماما rez-de-chaussée هي وخواتاتي، اختي الصغيرة اللي في عمرها 32، ماهيش صغيرة هي مازوزيه. ما يخرجش خلاص والو، sauf كيما من ريح وكامل وديتو عندي للبيت وريح والحمد لله. قال لي بنتي كنت ندهشر parce que عنده chaque، حنا عندنا chaque chambre فيها salle de bain، chaque étage plutôt عندنا salle de bain. قال لي ندهشر نروح لل salle de bain ونعاود نولي.